السلام عليكم. بلا شك عرفتوا الخبر اللي وقع في الغردقه في مصر ديال المسكين السائح الروسي اللي كان في عطله صيفية هو والزوجة ديالو، وكان كيعوم وصيدوا هذا القرش اللي هو انثى قرش النمر، كان مع ولدها ولا المهم قرش صغيور. ربما زاد الخطر، تخلعات انه غادي كيشكل خطر عليها وهاجماتو. ولبشاعة الامر فيديو خطير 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 بزاف. شوفوا قداش هاد القرش دابا راه صيدوه المصريين، السلطات صيداتو. شوفوا قداش راه ما يمكنش من يولي عندنا في الشواطئ ديالنا كيخرج عندنا بحال هكا، كما الفيديو اللي هضرت عليه ديال الشمال المغربي بكابو نيغرو على ما اظن. ما يمكنش زعما باقي الانسان يقدر يعوم في خاطرو ولا surtout اللي كيبغي يدخل لداخل ويستمتع بالسباحه. كيف كنشوفوا دابا من اسوأ اللحظات ديال الشخص، شوف كيحاول يعتق راسو يخرج، ولكن هجم عليه واحد الهجمة اللي خايبة بزاف. بشاعة الصورة راه تقدر تشرح بزاف ديال الحوايج. حاول مسكين وحاول وحاول، وكي كتشوفوا راه هبطوا. وللاسف الزوجة ديالو هي اللي كتصور، ما عندها ما دير ليه، لا هي لا غيرها في هذيك اللحظة. شوف كيهبطوا في هاد اللحظة، راه كيبان لكم راه فاش قلب ليه رجليه راه هبطوا، هذيك الساعة راه شادو من كتفو ولا من ظهرو. في هاد الاثناء راه كتاكل فيه دابا. وللاسف كي كتشوفوا غيحضر واحد ال bateau صغير ولا فلوكه، ولكن من بعد ما السيد غبر صافي ديك الساعة راه مول الامانة دا امانتو. والبشاعه المنظر والصوت قبل الصورة، حتى الصوت كان خطير ديال المراة ديالو اللي كيفزع وكتغوت مسكينه، الله اللي عالم بها. ما قطعت الصوت، ما بغيتش نسمع هاد الصوت لا نتوما لا انا. الصراحة كي تشوفوا دابا اللحظة اللي تم الاصطياد ديالو فاش شدوه، هاد القرش اللي معروف، قرش النمر اللي كيجي في المرتبة الثانية من بعد القرش الابيض الاخطر والاخطر في العالم. ولكن حتى هذا ما ساهلش، حتى هذا ما ساهلش. شدوها. شوف اللقطة، شوفوا اللقطة، شوف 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 شوف. السلام عليكم الاخوان، غنشوفوا الطريقة كيفاش قاموا بالتصياد ديال القرش الاخوان، القرش اللي هجم على السائح الروسي الاخوان. كما شفتوا كيفاش قاموا بالتصياد ديالو، شوفوا الطريقة كيفاش قاموا بالتصياد ديالو الاخوان، طريقه احترافية فاش راه ما تجيش وتقبض وتشدوا الاخوان، راه خصك تكون حريفه الاخوان. شوفوا الاخوان، شوف هذه الطريقة الاولى اللي وريناكم كيفاش كيقوموا بالتصياد ديالها. هذا هو القرش اللي كلا السائح الروسي، هذا هو القرش اللي كلاه الاخوان. هذا هما غادي يشدوه، الصيادون المصريون الاخوان، هذا يشدوه، ها هما شدوه كما شفتوا الاخوان. هذه هي اللقطة اللي شدوه فيها. هذا هو القرش اللي كلا، اللي ابتلع السائح الروسي. شوفوا الاخوان هو هذا. شوف هاد القرش هذا كان واحد الصياد، كوري ولا اوروبي الاخوان، كان كيدور. شوف اللقطة اللي هجم عليه هاد القرش هذا، اللي شوف القرش كيفاش هرب، كما كانش هرب منه شوية كيتفافى الاخوان السفينة ديالو. شوفوا الاخوان، شوف اللقطة، شوفوا اللقطة، شوف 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 يا ربي السلام. شوفوا اللقطة، ربي يحفظو صافي هاد الصياد هذا. هذا داخل البحر كيصيد حتى كيهجم عليها الاخوان. حمد الله هو راه واحد اللقطة راه هرب. شوفوا الاخوان، شوف واحد اللقطة هرب وعدلوا السفينة ديالو. هاد خونا كان فواحد الشواطئ اخوان، كان واقف تمايا وداك الحوت الاوركا الاخوان، داك الاوركا اللي كتعرفوا حوت القاتل الاخوان، هذاك هو يتم دايز محدا مشيط. كان شي واحد كيعوم تما الاخوان كطيرو. شوف مني دايش، شوف الاخوان مني دايش، شوف الاخوان. دابا مقبلين على الصيف الاخوان، الناس كتمشي تعوم، كاين اللي كيقول لك انا وانا. المهم الانسان يرد بالو الاخوان. هذا هو الفيديو اللي بغينا نديرو لكم باش بنادم يرد بالو ما يبقاش يزعم بزاف. وكما شفتوا هذا هو الشاب اللي مات مسكين، يعني كلاه القرش. هو هذا هو الشاب الاخوان. المهم الاخوان كيبقى يعني بنادم، واخا هو يهودي كيبقى بنادم. وهذا.